السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا محمد زامو يحييكم. مرحبا بيا معكم في فيديو جديد من فيديوهات لي كابسول الكتريك. اتفقنا اننا نديرو دروس حول لي كومبوزون الكتريك مختصرين باش يوصلوا دغيا وباش الاخوان يتعرفوا على المعلومات في ظرف وجيز. كنتمنى ان الفكرة اصلا تكون نالت الاعجاب ديالكم، اصلا جات من عند الاخوان المتتبعين ديالنا، انتم اللي اقترحتوا علينا وحنا ما علينا غير ننفذوا. كنتمنى ان الاخوان اللي متبعينا يدعموا القناه ديالنا، جيم بارطاج كومونتير. هاد ثلاثه الاشياء بطبيعه الحال اضافه لي زابوني، هاد الاشياء كتساعدنا وكتخلينا ندير التجاوب دائما مع الجمهور ديالنا ومع المتتبعين ديالنا. ما نطلش عليكم، كنا اول فيديو شفنا فيه ديجانكتور موتور، وفي الفيديو الثاني شفنا فيه ديجانكتور مانيتوثيرميك. اليوم غنشوفوا ديبار موتور، غنشوفوا واحد الكومبينيزون ما بين ديجانكتور والكونتاكتور. الا سولتكم في الكلاسيك ولا في كيفاش تعلمنا حنا ديبار موتور، كيفاش تعلمنا انه نكابليو ان ديبار موتور، غتقولوا لي كنا كنديروا واحد ديجانكتور مع الكونتاكتور مع الرولي تيرميك، ثلاثه الاشياء. ومع الوقت حنا فاش خرجنا لاندستري خرجنا للبراتيك لقينا بانه الرولي تيرميك ما بقاوش كيستعملوه بزاف ولا بلاصتو ديجانكتور موتور. دونك ديجانكتور موتور كومبينيزون ما بين رولي تيرميك وديجانكتور مانيتوثيرميك. اليوم غنجيب ليكم كومبينيزون ما بين ديجانكتور موتور والكونتاكتور. واش فايت الاخوان ديالنا تعرفوا على هاد الكومبوزون؟ الا كلشي كيعرفوا كنتمنى انكم تعطوني الاسم ديالو في التحت في لي كومونتير، الاسم ديالو تقني وكل واحد باش كيسميه في المنطقه ديالو. حنا كنسميوه تيزيس. غنكون انا اول واحد نعطيكم الاسم ديالو في انتظار التعليق ديالكم. كنسميوه تيزيس. هذا عباره كما قلنا على كومبينيزون ما بين ديجانكتور موتور وكونتاكتور. بالنسبه للاخوان اللي عاد جداد في الدومين الكتريك ومازال كيقراو متبعينا، ما فيها باش نبينوا لهم اشنا هو الكونتاكتور واشنا هو الديجانكتور موتور. مع العلم انه الكونتاكتور عندنا شرح خاص ووافد في 20 دقيقه، كوانا اكثر كاع من 20 دقيقه، كيفاش كيخدم، كيفاش كنتيستيه، كيفاش كنبدل ليه البوبينه ديالتو، كيفاش كنتيستي لي زولمون ديالو، كيفاش بزاف ديال الاشياء كنا شفناهم، دي تيب كلاسيك تاع لي كونتاكتور ودي تيب جداد ديال لي كونتاكتور. شفنا بزاف ديال الاشياء، تقدركم ترجعوا للبلاي ليست وتلقاو. دونك قلنا ديجانكتور موتور ديجانكتور موتور والكونتاكتور عفوا هي لا كومبينيزون ديال هاد ديجانكتور اللي جبنا اليوم. حنا ماشي كنسموه ديبار موتور لانه فيه كلشي. حاولت انني نقسمو باش نعرف نشرح لكم. هذا كيتسمى لينيتي دو باز وهذه كتسمى لينيتي دو كونترول. نقدروا نعتبروا هذا هو الكونتاكتور ديالنا وهذا هو الرولي تيرميك تاعنا، لان هذه الكونيتي دو باز ما عندهاش التدور الا ما كانش فيها هذه، وهذه هي اللي كنختاروها على حسب البوبينه ديال لا كوموند، واش بغيناها في 24 او لا 220 على حسب لا طونسيون اللي عندنا حنا في لا كوموند ديالنا، و سي لومبيراج وحتى على حسب لومبيراج ديال الموتور ديالنا. لقيت باش كنسيليكسيونيو تيزيس او بويسونس ولا طونسيون اللي بغينا كتجينا مع هادي. دونك هنا سي ان ديبار موتور. انا خديت بعض النقط باش نشرح لكم اشنا هي الميزات ديالو. من بين الميزات اللي هي في الشكل ديالو، نفترضوا اننا عندنا 10 ديال لي ديبار موتور. 10 ديال لي ديبار موتور كتعني 10 ديال لي ديجانكتور موتور، كتعني 10 ديال لي كونتاكتور، واحد ليسباس اللي كبير في الداخل ديال الكوفري ديالنا. بواسطه هذا نقدروا نربحوا بزاف ديال ليسباس في الداخل ديال الكوفري ديالنا ولا ديال الارموار ديالنا. الا ربحنا ليسباس نقدروا نربحوا حتى الوقت في الكابلاج، لان لقيت باش خصني نكابلي انا الديجانكتور موتور ونكابلي الكونتاكتور بوحدو وعاود نكابلي من الكونتاكتور لي بورني، نقدر نربح بزاف ديال الوقت الا كابليت غير لاليمونطاسيون للديجانكتور ديالي ومن الديجانكتور ديالي الديبار موتور ديالي لي بورني. دونك كنربح نص في الوقت، يعني ما مشاش حتى 50% ديال الوقت 50% ديال ليسباس. الحجم ديالو صغير كما كيتبين. بروتيكسيون قلنا مانيتوثيرميك كيديرها بروتيكسيون سور شارج، يعني كيخدم معنا في سور شارج وكيخدم معنا في الكور سيركوي. وما نساوش الا قلنا ديبار موتور راه كاين ديبار موتور دو سونس.
باش نفهمو ليسباس في ديبار موتور واحد غيكونوا عندنا جوج ديال لي كونتاكتور و ديجانكتور واحد. في الحاله ديال تيزيس او غيكون عندي ديجانكتور واحد، غنزيد ليه واحد البلوك لتحت ديالو اللي هيرجعو دوبل سونس ولا دو سونس دو روتاسيون باش يولي كونتاكتور فيه جوج ديال لي كونتاكتور ولا ديبار موتور عفوا فيه جوج ديال لي كونتاكتور، كونتاكتور تاع لو سونس افون و كونتاكتور تاع السونس اغيير. هذا من بين الامتيازات اللي عندنا في التيزيس اي انه سهوله انه نضيفوا ليه دي زاكسيسوار اولا دي موديول دوبسيون. نقدروا نزيدوا ليه نردوه ان سونس ولا نردوه دو سونس. الا جاب الله شرينا لا باز ديال ان سونس نقدروا نشريو غير اكسسوار اللي نزيدوا ليه وما نضيعوش في لا كوموند ديالتنا الاولى. من بين الخصائص ديالو هو انه كيعطيني تحكم كلي في الديبار موتور ديالي. انا في الوقيته ولا في الوقت اللي يكون عندي فيه مشكل، بلاصه ما نمشي نقلب في الكونتاكتور ونقلب في الديجاكتور موتور ونقلب في الرولي تيرميك الا كان عندي، كفيني انني نقلب غير اليونيتي ديالتي ونبدلها نلقى فيها مشكل انه تمشى. دونك هادشي اللي كيقولوا في لي كاتالوج ديالهم، بلاصه ما تمشي تقلب على بروبليم في مكان كتمشي تشونجي هاد اليونيتي دو كونترول، المشكل عندك في اليونيتي دو باس كيمشي. دونك سهوله انك تعثر على المشكل، انك تلقى المشكل، انك تريباري المشكل. من بين الخصائص الاخرى اللي عنده هو انه كيسهل علينا في المود شوا، في لو شوا ديالو. انا فينا بين نختاروا ديجا ديبار موتور. في الحاله العاديه كنختاروا لا ريفيرونس تاع ديجاكتور موتور بوحدو، وكنختاروا لا ريفيرونس تاع الكونتاكتور بوحدو، وكنختاروا لا ريفيرونس ديال لي كونتاكت اوكسيليير تاع كل واحد فيهم بوحدو. وكان الا كان عندنا رولي تيرميك كنختاروا لا ريفيرونس تاع رولي تيرميك حتى هو بوحدو. هنا في الديبار موتور لا كنختاروا لا ريفيرونس تاع تيزيس او سولون لا بويسونس اللي بغيناها، وهما كيعطيونا كلشي. دونك كيربحونا حتى في الوقت بين اننا نكومونديو اولا نسوليكسيونيو الماتيريال اللي بغينا. هذه مجموعه من الامتيازات، اضافه الى انه يمكن ليه كما قلنا انه هذه يونيتي دو كونترول، وهذه ما كناش بيناها نعاودو نبينوها. هذا كونتاكت تاع ليطا اولا كونتاكت تاع ديفو على حسب لو شوا اللي كنختاروا فيهم. دونك ان اوكسيليير تاع ليطا اللي بينا نطلعوا لي فويون اولا لا كوموند ديالنا. اضافه الى هذا الكونتاكت كاين عندنا واحد ليسباس اللي نقدروا نزيدوا فيه دي كونتاكت سور كوموند، دي زاكسيسوار ولا دي زوبسيون اللي حنا نتحكموا في هاد الديجاكتور يولي انتيليجون عندنا. ونحاول نرفق مع هاد الهضره اللي كنقول مرفق باش نفهموا. نقدروا نردوه انتيليجون ونليوه لوطومات اولا نليوه البيسي ديالنا باش نوليو كونتروليو الانستالاسيون ديالنا بواحد الشكل اللي انتيليجون. نتمنى انه المعلومات كلها اللي عطيتها تكون قيمه. نكتفي بهذا القدر باش الفيديو ما يطولش علينا وما نخرقش الاتفاق اللي اتفقنا عليه. دمتم في رعايه الله وحفظه. كنتمنى انه كلشي يكون مفيد. الى الملتقى في فيديو اخر ان شاء الله. هذا محمد زامو يحييكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.